وانا مش هتجوزه. لو ذبحتيني مش هتجوزه. هتتجوزيه يا دليله. وريني ازاي هتجوزيني بالعافيه. اوعي تكوني فاكره ان قله الاكل والشرب دول هيلوا دراعي. انت عارفاني كويس، دراعي ما بيتلويش. انت ليه بتعملي فيا كده؟ انا بنتك مش عدوتك. ليه عاوزه تحرميني من كل حاجه بحبها؟ ده عشان انت بنتي بعمل معاكي كده. في يوم من الايام انا كمان اتحديت اهلي، وقفت قصادهم، عاندت عليهم، وصممت اتجوز ابوكي. كانت النتيجه ان ابويا اتبرى مني وطردني، ولا همني. قلت ايه يعني، انا حابه اقد المسؤوليه وهتحمل نتيجه اختياري. بس مع اول مشكله مع ابوكي عرفت اني عملت غلطه كبيره قوي، لما اكتشفت اني بقيت لوحدي، لا ظهر ولا سند. وابوكي كمان ظلمني. ابويا هو اللي ظلمك؟ قوي يا دليله. في حاجات كتير انتوا ما تعرفوهاش، وانا اللي اخترت انكم ما تعرفوهاش عشان تفضل مكانه ابوكوا عندكوا زي ما هي. بس انا ضحيت عشانكوا كتير، واتنازلت كتير، وخسرت كتير. بعد كل ده ابدا ان انتوا كمان تكسروني وتهزموني. وليه عايزه تظلميني وانت ضايقه مراره الظلم؟ هو انا لما افكر لك في حياه كريمه مع شاب من سنك زي عماد ابقى بظلمك؟ لما تبقي مش شايفه غير راي حضرتك بس هو اللي صح تبقي بتظلميني. وانت في رايك ايه هو اللي صح؟ اني اسيبك تتجوزي ابو صاحبتك اللي اكبر منك باكتر من 20 سنه؟ ده صح؟ لما سيبك تعملي اللي انت عايزاه وتبقي زي العوالم والرقصات، ده صح؟ ماما انا مش شايفه الامور كده، ولا عمري هشوفها كده. انا شايفه ان ربنا انعم عليا بموهبه ما ادهاش لناس كتير، صدقيني. ويحيى اللي انت شايفاه راجل قاسي قوي كده، ده اكتر راجل بيسخر نفسه في الدنيا عشان يخليني سعيده. تهيألي عشان انت لسه صغيره وما عندكيش خبره، مش عارفه الدنيا ماشيه ازاي. طيب يا ماما سيبيني اغلط واتعلم واخد خبره عشان لما اكبر يبقى عندي نظره زي كده في الدنيا. طب ده معقول يا دليله ابقى شايفاك بتعملي حاجه غلط واسيبك تعمليها؟ انا نفسي اعيش حياتي وانا سعيده، مش عايزه ابقى زيك يا ماما. انا عمري ما شفتك سعيده مره واحده في حياتي. يبقى انت تسمعي كلامي وتخليني سعيده. يعني اسعدك انت وابقى تعيسه انا؟ انت مش شايفه ان ده ظلم؟ انا اديت كلمه لخالتك وقلت لها ان انت موافقه على جوازك من عماد، وكلامي مش هينزل الارض يا دليله.